عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ حنا تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. نتمنى la vidéo ديالي تنال الاعجاب ديالكم. هاد النهار البنات مشيت كنجري البيم كما العادة باش نشارك معكم العروض ديال نهار الجمعة. جمعه مباركة علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا ان شاء الله. وغادي نبدا لكم البنات بهذا الموزع ديال العطر اللي داير 120 درهم، الثمن ديالو 120 درهم. حيت البنات الجمعة اللي فاتت ما جيتش صراحة، ما عرفتش بالضبط العروض اللي كاينين ديك السيمانة. المهم انا غنقول لكم داكشي اللي في العروض اللي كاينين في هاد السيمانة. كاين هاد الموزع ديال العطر البنات اللي داير 120. كاينه هادي البانيني سخان ديال السندويشات البنات، هذا راه بانيني كبيرة و inox زوينة، دايرة من 349 درهم. كاينه حتى العصره ديال القهوة البنات دايرة 800 درهم. راني راه دايست دابا في la vidéo غير كنهضر، 799 درهم البنات، 800 درهم دايرة ديك العصره ديال القهوة. جايبين حتى هاد البيجامات ديال العيالات سخانين، كاينين بيجامات صغار 70 درهم والكبار 100 درهم. هادو خلص البنات، هذا كتالوج ديال السيمانة اللي فاتت، هادو كاملين ديال السيمانة اللي فاتت، فيهم هاد الطباصل الحمرين وفيهم حتى دوك ديال البديع الزرقين. نتوما غتشوفوا كاع هاد الجهة كلها البنات، هادو راه ديال العروض القدام. فيها حتى الكاسرونات البنات، حتى هما راه من العروض اللي قبل، راه الاثمنه ديالهم راني حطيتهم في la vidéo. بالنسبة لهادو ديال الزجاج راه كاين من زلافه صغيرة حتى الكبيرة البنات، الاثمنه ديالهم من 15 درهم وانتيا غاده الفوق 30 درهم. كاينين حتى الطواجينات هادو اللي بالبديع مع الزليفات ديالهم والطباصل. ها نتوما شوفوا كاع هادشي راه عندهم في العروض اللي قدام. بالنسبة للعروض اللي ديال هاد السيمانة، فيه غير داك المعطر ديال الهواء البنات، داك الموزع ديال العطر، وفيه العصاره ديال القهوة ب 800 درهم، المعطر داير 120 درهم. بالنسبة للبانيني دايرة 349 درهم البنات. هاد الطبيصلات الزرقين ديال البديع راه كانوا قبل. كاينه هادي البنات، هانتوما كاين هاد مزيل ديال هاد هكا البنات، داك الخمله هذا ديال هاد العروض ديال هاد النهار هذا. دابا نحط لكم الثمن ديالو. كاينين هادو ديال السكر ديال 100 درهم، هادو راه من العروض القدام، فيهم ثلاثة ديال القريعات. هانتوما راه غير وحده، ما عرفت هادي البنات تفكات من دوك الجوج، حطوها العيالات هنايا. كاينين حتى هادو البنات، هاد les bols هادو كاملين ديال الزاج راه كانوا حتى هما في العروض اللي قدام. انا غندور لكم باش نوريكم داكشي اللي كاين في هاد السيمانة. هاد الزليفات هادو حتى هما من العروض اللي قدامين، ستة الزليفات، شوفوا الشكل ديالهم الا قول الزيت العسل. المهم راه الصراحة ما بقاوش الناس تيديو بزاف. مرة بعض المرات البنات كنجي ما كنلقى حتى ما نصور، كلشي كيديو. دابا صافي الناس صافي سبحان الله العظيم، بحال صافي ملو من داكشي، ما بقاوش كيديو بزاف المواعن. وليت كنلقى العروض ديال شهرين 3 شهور. كاينين هادو حتى هما البنات ديال المشوار، هذا حامل المناديل البنات ديال فيه داك ديال ال métal، والقاع ديالو البنات ديك الجلسة ديالو ديال العود بامبو، داير 34 درهم فاصلة 90. كاينه حتى هاد الشبيكه دايرة 40 درهم، وكاينه البنات ديال المعالق ب 35 درهم. هادي شبيكه وعندها داك الجليسه البنات هكا، يعني ما غاديش يوصل داك البامبو البنات للارض باش ما يتصد باش ما يغمالش. كاين هاد الموس هذا حتى هو ديال العود داير 12 درهم فاصلة 90. كاينه البنات الحكاكه دايرة 11.90، وكاينه حتى الجراره ديال البيتزا دايرة 12 درهم فاصلة 90، راه غير ما بانش ليا تما، اما حتى هي كاينه في العروض. ها الشبكة اللي قلت لكم البنات ديال المعالق دايرة 35 درهم. كاينه حتى هاد الشبيكه البنات بحال كسكاس ديال الخضرة ب 30 درهم. هذا البنات كسكاس. هادو راه العروض ديال هاد النهار ديال 7 نوفمبر البنات. كاين حتى هاد الحامل ديال الكاس ديال الطوموبيل البنات داير 20 درهم، هذا تيجيبوه كل مرة. كاينين هاد الكيسان ديال الدرا البنات، بالنسبة للكاس داير 5 درهم، 120 درهم، ماشي 120 درهم، 6 درهم البنات، 120 ريال. كاينين حتى هاد السوبيرات هادو الصغيرة دايرة 23 درهم والكبيرة دايرة 30 درهم. كاينين حتى هاد السوبيرات البنات جابوهم في هاد السيمانة دايرين 30 درهم، فيهم جوج صغار وحده كبيرة. هادوك جوج صغار البنات راه كيدخلوا في وسط ديك الكبيرة وكتاخديهم ب 30 درهم. زوينين الصراحة، الميكه ديالهم واعر، عجبوني هادو. كاين حتى داك البلاطو البنات مع دوك القريعات ديال البلاستيك عندهم الغلاقه ديالهم، شوفوا هادو زوينين الصراحة، حتى هادو عجبوني. غير هما ديال البلاستيك، داك البلاستيك القاصح الا كطح الصراحة الا طاح كيتشق دغيا، كيولي بحال سميتو كيتفرس كله. انا غادي نوريه لكم من الداخل. هادو راه كانوا في العروض اللي قبل، عندهم البلاصة ديال البلاطو ديالهم البنات. الغلاقه كتسد مزيان، غير هو الا احتفظتي بهم راه زوينين. عندهم ديك القاعدة ديال السيليكون، غير ما يطيحوش هكا وهما عامرين كيتشقوا بحالهم بحال الزاج. كاين حتى هاد ال bol هذا البنات ديال ممكن تحطي فيه المكسرات، تحطي فيه التمر، الكركاع. 70 درهم البنات، زوين. 49 درهم هذا البنات، 49 درهم. هانتوما شوفوا باش نوريه لكم. عنده واحد الجلسة زوينة الصراحة، تحطيه فوق الطبلة، ممكن ديري فيه المكسرات، ديري فيه الشكلاط، زوين هذا البنات، عجبني ثقيل. شوفوا الشكل ديالو، راه البنات كبيرة، حتى الكاميرا هانتوما ما شدت ليش كاع داك الراس. شوفوا كبير بزاف، الثمن ديالو زوين. كاينين هاد كما قلت لكم هاد السوبيره، هاد السوبيره زوينين البنات، دايرين 30 درهم. هادو كاملين راه جابوهم في هاد السيمانة. هنايا البنات كاينين هادو حتى هما زوينين. شوفوا فيهم سوبيره من الصغيرة حتى الكبيرة. المهم راه كاينين العروض تبارك الله. وما مشيتش بكري الصراحة، ما مشيت حتى العشية ولقيت كلشي باقي الصراحة. كاينه حتى هادي كتعلق في الجوانب هكا البنات ديال زوينة. ديك الحاملة البنات كتهز لك كلشي اللي بغيتي، كديريها في الدوش ولا يمكن واش ديال الدوش هادي. المهم ما رديتش البال واش ديال الدوش ولا الاخرى ديال الكوزينة ديال لافابو اللي كتحطي عليها ديك الشبيكات. كاينين حتى هادو البنات، هاد الكيسان هادو اللي عندهم ديك الغلاقه تاعهم. المهم حتى للدار وغادي نشارك معكم البنات داكشي اللي خديت. نتمنى تبقاو معايا حتى لاخر la vidéo. هادشي كامل راه قديم البنات، في العروض اللي قدام. يلا تهلاو في ما تنساونيش من اللايكات. رجعت معكم البنات، غنشارك معكم ان شاء الله المشتريات ديالي اللي خديت. ديما المشاركة مع اختكم ناديه واخا كتكون حاجة قليله. وغادي نبدا لكم البنات في هذا ال moule اللي كنت شاركت معكم ديال بيم، ولكن البنات ماشي هو هذا، رديته لهم حيت لقيت فيه واحد التقيبه البنات في هاد البلاصة هذه. كون لقيتها الفوق غادي نخليه، ولكن كاينه هنايا خفت نكب شي كراميل ولا شي حاجة يخرج ليا صافي، ما لقيتش باش يبدلوه ليا، ردوا ليا الفلوس. وجبتو البنات في نفس، لقيته في نفس اللون، لقيته في واحد المعرض بنفس الثمن 80 درهم البنات. هذا البنات خديته ب 80 درهم، ثقيل. هادو البنات ديال الكراميط راه معروفين الثمن ديالهم، راه كاين حتى اللي تياخذهم حتى ب 100 درهم. الاولين البنات اللي خديت خديتهم ب 100 درهم، هذا 80 درهم بحالو بحال بيم، ولكن ديال بيم راه رديته البنات، خديته من المعرض. خديت حتى هاد الورقة البنات ديال الجيتار، هذا الواعر هذا البنات كيساعدك في التزيين ديال الكيك. دابا نشارك معكم واحد الكيكه واعرة ان شاء الله. وخديت هاد الفراشات هادو حتى هما للتزيين ديال هاد الكيك. وخديت هادو البنات، هادو كنحتاجوهم حتى هما في les cakes هكا. هاد السيديات هادو كاينين ديال الخشب وكاينين ديال البلاستيك. هادي راه حيدت ليها البنات هاد الميكا هادي البيضاء، كيرجعوا سيديات بحال هكا. هادو بلاستيك وهادو خشب. خديت ثلاثة ديال البلاستيك وخديت هادو ديال الخشب نحط عليهم الكيكه. نوريكم واحد المربع ها هو. خديت هذا ديال 20 وخديت هذا البنات، هذا ديال 20، هذا ديال 25. هانتوما هادو ديال البلاستيك تتزيني بهم حتى هما الكيكه. وهنايا خديت هاد الطرابه البنات حيت ما عنديش الطراب، عندي واحد ديال البلاستيك تنبغي ندور مرخي بحال طرخه بزاف صافي، وانا ناخذ هذا خديته من كارفور البنات. حتى هادي خديتها من كارفور. حتى هادي ديال العودة البنات زوينة وفيها هاد ليد ديال السيليكون. الصراحة بغيتها تكون مسدودة من هنا باش ما تبقاش تخلي فيها المكان، ولكن ما لقيتهاش صافي معليش خديت هادي. على حسب البنات هكا كتبقاو نكرطو في المقله. هانتوما البنات شوفوا هادو ديال العطريه زوينين الصراحة، هادو ديال الخشب. كاينين حتى هاد الميكات عمليين البنات، فيهم لاستيك. هادو راه كيكونوا كثارين، تتكون فيه كل خنشه، بعض المرات كنلقى في الخنشه 50، بعض المرات كنلقى فيها 100. حتى هادو واعرين البنات، كتحبسي بهم هكا، تتسدي بهم زليفات، تتسدي بهم شي تبصيل صغير. المهم راه زوينين عمليين. وهنايا مشيت لواحد المحل اللي بائع لوازم الحلويات البنات، خديت من عندهم هاد الشيتات الصغارين. هادو البنات الشيتات، هادو الشيتات صغيورين. هانتوما شفت ديت كاع من الصغيرة حتى الكبيرة شوية. هانتوما الكبيرة ديالهم راه ماشي كبيرة بزاف، وهادو كلهم راه صغارين. خديت هادو البنات غادي نحتاجهم ان شاء الله. وخديت الشوكولات، هذا البنات الشوكولات، خديت الشوكولات حتى هو هذا شوكولات اوليا البنات، هذا شوكولات حليب ماشي شوكولات كحل. خديت. خديت واحد ال moule زوين الصراحه، كيشكل ليا الوريدات. هانتوما شوفوا، هادي تديري بها العجينة ديال السكر ولا العجينة ديال الشوكولاته. هانتوما فيهم هاد الوريدات هادو زوينين الصراحه، كتشكلي بهم الحليوات ديالك الا بغيتي ديري ديك الوريده. وهنايا شريت واحد السيليكون، هذا البنات كيدخل الفران، حيت عندي الاغلبية ما كيدخلوش للفران، وكنخاف هكا يديروا لي الدراري ولا شي حاجه. تتعرفوا دوك الرخاص كيكونوا سامين، انا ما تنبغيش انا ندخلهم للفران، تنديرهم غير في الشكلاط وصافي. هذا خديت هاد الجليجه هذه كتدخل الفران البنات زوينه. خديت هذه ديال العجينة ديال السكر، هذه البنات عجينه ديال السكر، خديت هاد الماركة هذه وصافي. هادشي اللي خديت البنات، هذه البنات هادشي اللي ديال الحلويات خديته من واحد البلاصة ديال مراكش باتيس، تما منين نقدر نتقدى. وهاد هذا البنات هذا noisette البنات، خديت منه تقريبا شي 100 غرام. المهم هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى ما تنساوش اختكم لايكات وال partage فيما عجبكم، ودمتم في رعاية الله الى الفيديو الجاي ان شاء الله، وجمعه.